السلام عليكم خوتي وحبابي وصحابي والناس ديال قناة رصة الشعب. جيت اليوم باش نوريكم واحد l'aspirateur اللي هي ديال la piscine بالشطابه ديالها وبال gaine ديالها، tuyau اللي كيسبيري لينا داك التراب اللي كيكون حاتل تحت في la piscine. وهذه هي العصا، هاد العصا راها كتزاد وكتنقص، هاد العصا كتزاد وكتنقص من هنايا، كتزاد وكتنقص بهاد الطريقة هذه. لاحظوا معايا، هذه راه كتزاد كتعطيك تقريبا واحد 6 متر ديال الطول كيف ما كتشاهدوا معايا. هذه هي البطونه ديالها، كتنقصها من هنا وكتزيدها من هنا. هي هذه كتورك عليها كتزاد بحال هكا، عندها frein ديالها. وهاد l'aspirateur هذه هي اللي كدار في هاد ال gaine هذا. لاحظوا معايا، بهاد الطريقة هذه كيدار هاد ال gaine هذا هنا في هاد البلاصة هذه كيف ما كتشاهدوا معايا، كدار في هاد البلاصة هذه بالضبط. وهاد الفم هذا الاخر كيدار هنا في ال prise barrée. ها هي، لاحظوا معايا، ها بلاصتها هي هذه بالضبط، هذه هي البلاصة ديالها. وهذا راه la piscine هنا دابا يا غادي نعمروه وغادي نديروا ليه واحد nettoyage ان شاء الله الرحمن الرحيم بهاد l'aspirateur اللي كتشوفوا معايا. هاد l'aspirateur وهاد الشيته ديال الارض هادي كدير الشيته هي الاولى، كتحكوا الارض مزيان، وعاد من بعدها كتخليو حتى هذيك الرملة تعاود تشد بلاصتها في الارض، وكتلصقوا l'aspirateur مع هاد ال tuyau ديالها ال gaine، كتلصق واحد هنا وواحد في ال prise barrée وكدير العصا. ومازال ان شاء الله الرحمن الرحيم دابا نوريكم في local technique فينا بلاصة كديرو في ال vidange وكتطلق المسائل ديالك وكيولي تنيطوايا la piscine على حقه وطريقه. وما بقى لي الا نودعكم الى فيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم، ونوريكم الطريقة ديال ال local كيفاش كل حاجة في البليصه ديالها. وما بقى لي الا نودعكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.